كان في جيش كامل جاي يهدم الكعبة، معاه أفيال ضخمة وقوة ما تتوصفش، انت متخيل؟ وهنا حصلت المعجزة، ربنا بعت طيور صغيرة شايلة حجارة ملتهبة من جهنم، وبدأت تقذفهم بالحجارة المولعة دي، وهزمت الجيش العظيم ده. ربنا بعت طيور صغيرة هزمت جيش ضخم. القوة مش في العدد، القوة في ربنا. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ما تنساش اللايك.